عسلامة ومرحبا بكم. حسيلو هبطت فيديو نتاع عين اسبانيورية، ما نعرفش علاش ما وصلش كله كامل معناتها. باهي، هذا من بعد ما خرجتها من ال four، فهمتي؟ تو باش نخليها تطيب وحدها باش تعطيك اللون الذهبي محلاه. هذا خليه كملنا فيه. انت كيفاش شاده روحها ما شاء الله عليها. توا هاني باش نزيد ندخلها لل four. ما تشوفوا ça y est طابت العين اسبانيوليه. نودكم وننشهيكم بحوايج موجودة في كل دار، بنينه انتي محلاها. باش نقدموها ريت الفرماج. تزيد معاها سلطة مشوية، تزيد معاها سلطة خضراء، حاجة تحفة. نتمنى تعجبكم وصفة اليوم وتجربوها وتعطوني رايكم مع وصفات أخرى جديدة إن شاء الله.